هذا رفيق وهذا فارس، هادو زوج شناوة راهم حابين يولوا باتمان، mais ما على بالهمش بلي راهم رايحين يديروا اكبر غلطه في حياتهم. اسمع خو، والله غير في بالي واحد العسامي راهي تلفت لي على بالك. اسمع، احنا هنا ف la chaîne ما عندناش بطل ياك؟ لا لا، ما عندناش. علاه؟ ملا نكريي واحد، دير عليا انا نقول لك. دي خلينا من تبالي تاج ابطال كاع كرياهم شحال كريتا. ايه صح، عندك الحق. على بالك صاي لقيتها. شو لقيت؟ نكريو كاش personnage existé، مش هي copie فالحر بصح. فهمني فهمني، والله ما فهمتك شاك تيري تايا، فهمني. شوف، concentrer معايا مليح، ياك حنا شناوة؟ ايه باينه. وحنا باش مشهورين؟ ناكلو خطوطه وكلاب الاسود تسع. اودي لا لا، ما رانيش على هذيك خليها بجيه دوك نلحقوا لها. حنا مشهورين بال copie شنو؟ ايه خلاص فهمت، ça y est. قولي تو واش فهمت؟ ايه تا قصدك ولا خلاص كمل كمل، راني مشروش كاع انا. راح نكريو واحد copie في الحر زاك شغل made in China، راك فاهم؟ اي هذا ال personnage واش راح يكون؟ اصبر شو دوك نقول لك باتمان باتمان، parce que هنا عندنا وهنا واحد الكهف عايش فيه بوجليده او داير سوبات، c'est pour ça نسيليكسيونيو باتمان. صح اصبر شو دوك نفهمك. بروس واين باه ولا باتمان كان عايش مع الخفافيش، اي حنا في بلاصة ما نعيشوا معاهم رايحين ناكلوهم، يا هكذا رانا رايحين نولوا باتمان plus deux، فهمت؟ صح نوض تبعني باش نروحوا لهذاك. يوصبح الخير عليكم شركة القدرة، ça va شوية؟ الحمد لله الحمد لله. اليوم جينا نحكي لكم على المرض الخطير اللي ضرب اكثر من مليون شخص اللي راح يعيشوا العالم، واللي هو البواسر. عبالي بلي عم بالكم رانا رايحين نهضروا على la diarrhée، mais non، حنهضروا على الكورونا. Intro. Stop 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 stop، قبل ما نطلقوا ال intro حبيت نقول برك باللي هذا الفيديو راهي موجهة للمسابقه اللي منظمتها بودكاست ارابيا. هيا intro ويه. Bon، هي قبل ما تحكمك الكورونا il faut يكون عندك كاش واحد، وهذاك الواحد il faut يكون عنده واحد واحد اخر. اي زعما شو راني نفهم فيكم، يا هذاك الواحد اخر. Plus sérieusement، هذا المرض جا من عند شنو؟ Made in China et tout ça parce que كلاو خفاش. خفاش لا خويا سينغ مونغيون، كنت مستني منك كلش غير هذه لا. يا اخي كنت نستنى فيك دير mélange قطوطه وكلاب زعما هكا ولا كش حاجة، mais باش تاكل خفاش اسمح لي. Après وزارة الصحة دارت اعلان وقالت فيه يا سكان المملكة، كيفاش سكان؟ اسمع راك sûr بلي ماكش غلط في السيناريو خو. قالت اذا شفتو كاش واحد بنت فيه الاعراض زعما شغل ولا يسعل ولا طلعت له الحمى زعما ولا هكا، ديكلاريو به عبر الرقم الاخضر. صاحبي انت t'imagines la réaction تاع باباك ولا يماك يسمعوك تسعل؟ فيروس كورونا سريع الانتشار بين الاشخاص، الاصابة والله بهذا لا قوة الفيروس الحياة. تسبب الحمى، السعال والصعوبة الله في يحفظه التنفس. ويستر. اذا لاحظت مثل هذه الاعراض راك تسمعوا شنو يقولوا؟ خلال ال14 يوما اتصل بالرقم الاخضر 30 ها؟ 30. شوف سبحان الله، شو الناس كاع جابت ذراري مربيتهم، غير انا سبحان الله جايب بغل حاطو قدامي لهنا. يا عجبت العجب، مصباح وانت تشوف في ذاك التليفون ما نعرف واش راك تشوف فيه، ياه مصباح وانت طالع هابط، سيادك راهم رافدين مصحف تاع قران قاعدين يقرا في قرايتهم، انت قاعد مقابلني لهنا كل. يا اخي حمار يا اخي، يا اخي حمار، يا عيتني عيتني يا وليدي، والله لا عيتني. شوف شوف ولا شوف ولا غير تقعد ثم، شوف ولا غير تيريت فيك سبحه. شوف بلاصتك، احكم احكم ما تشوف، اقعد ثم تشوف. الو السلام عليكم، المصلحة تاع الكورونا. شوفوا راه عندي واحد البغل لهنا، لا قصدي وليدي وليدي يا ودي وليدي، طفل طفل ماشي بغل. انا نعيط حالة مؤكدة، حالة مؤكدة، درك تجو تدوه. لا parce que خمسة سعلات والله غير سعلهم درك، شوف قدامي سبحان الله غير سعلهم، ما نكذبوش على بعضياتنا والله، يعني والله ما نكذبوا، روحوا هنيوني منه. هو لا يعرف غير ياكل ويخرا كي الحمار. اروحوا روحوا راح يعيط. انا ايش ندير بيه انا؟ والله شوف اقعد ثم، شوف شوف. هي قعدت خلاص. صاحيتو ارواحوا وشوفوا القرية حلولة الساحلية البنيان. صاحي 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 صاحيت. اقعد ثم تشوف. شو والله العلي العظيم يا بابا غير la diarrhée، شوف والله غير la diarrhée، ما شوف سبحان الله شو مقبل. اقعد ثم اقعد تشوف، اليوم انا نوري لك. ما حبيتش تستعقل انت. قلت لك ما تخالطش الذراري وما تريحش برا، رحت فيها ياه. قلت لك انا اقعد في الدار، انت اللي ما تخممش. دوك وين تروح؟ يا après توسعت شوية الكورونا في الجزائر بزاف، وفي هذا le cas ما راهيش راح تقابلك وتجمع معاك. عبد الله زيد لي فنجان قهوة، دوزيها وكثر لي سكر، نبغيها ثقيلة. Non logiquement راهي رايحة تقتل شي ناس، زاد ما وتقتل من نيتها صاحبي، ربي يرحمهم على كل حال. Imaginez معايا la réaction تاع عبد الله كي تقتل واحد قريب ليه. السلام عليكم عبد القادر. سلام صح خويا الطيب، واش راك؟ صح لاباس؟ مانيش لاباس. على واش كاين خويا الطيب؟ ما سمعتش بالخبر تاع الجيل اللي جارنا مات الله يرحمه. الله اكبر، سبحان الله. البارح كنا قاعدين كيف كيف في القهوة تاع محمود. توفى الله يصبرنا. الله اكبر، وبات توفى المرحوم. توفى بالكورونا بذاك المرض. الله اكبر. يا دي ما تبكيش ما تبكيش عبد القادر، ربي يصبرنا على فراقه. يا ودي واش يصبرك على فراقه؟ البارح شربت من ال gobelet تاع القهوة تاعو. عظم الله اجركم. الحجر الصحي، bon الحجر الصحي بكل بساطة هو انك تحجر في الدار وما تخرجش. ما تخرجش الا الحالة الطارئة صاحبي. Les Algériens في وقت الحجر الصحي. L'équipe راكم واجدين؟ اليوم عندنا mission très dangereuse هكا، دوكا لازم هنا نهضروا باش برا مانيش حاب حتى واحد فيكم يتنحكم. C'est bon سلطان نبدا بك، انت شوية ما تخممش، نحبك تهرب، ما تستنانيش ال gendarme يلحق لعندك، تتقلع قبل ما يجي. C'est bon ما كاش مشكل. صح تي اسرائيل تا ال bras droit en cas نغيب ولا تاني يتكل عليك. وزير على هذا شغل مقضي خفاك هكذا ما نقدرش. فهمتي؟ رد بالك تطويل تاني تشوفهم من البعيد، تاني تبرتي. ايه سلطان انت علاش داير هكا؟ طلاب يا قلنا période تاع كورونا وتجوز وعاود ولي طلب كيما كنت، وانا اللي نهضر معاه ماشي انت. C'est bon تيقصراني خلينا مشاكل، فهمت؟ C'est bon سطيفي كل عليك خويا، انت عندك في الراس هكذا، parce que الهربه ماشي غير بالرجلين، ان شاء الله تخمام تكنيك زيرالدا خلينا مشاكل. على بالي بلي انت تحب تهبلهم وتضارب معاهم وكذا، خلينا المشاكل هذوما. ما نحبش ال gendarme يعرف وين نروح كيما هضرت لهم ليهم كاع هكا زيرالدا. C'est bon خلينا المشاكل. L'équipe c'est bon سوسطاره ما نعاودلكش. C'est bon درتها لنا ذاك النهار تاعي ما نحبهاش تعاود. C'est bon واش دير؟ طيب صح بروفيسور. والله ما حق عليكم خليتوني فوق وهبطوا على بالك. لا غير نسينا. لا ذاك تنساني انا complet هكا تنساني. والله ما حق. ما بينك مع اسمعني انا سمعتهم اللي كانوا جايين. قلت لك بالله غير جايين وما اللي واش دور واحد فيكم في ميجان جبتو تقول شحال خليتوني. يسمو خوتي وصلنا la fin تاع la vidéo، ما تنساوش like partage وطابوني في la chaîne تاع بودكاست ارابيا من تحت. ديروا لي j'aime باه نربح. دير الله يحفظكم، الله يستركم. اي pause عبد القادر، دير الموسيقى، دير لنا وحده تحفيزيه. OK. تلقاها في ال dossier تاع مريولة قندوري. اي صح، على بالك باللي انت ولا انت اللي راك تفرج في هذا la vidéo قدرت تصوفي روحك، تصوفي بزاف ناس معاك غير كي راك قاعد في الدار. اذا ما خممتش على روحك خمم برك على والديك، parce que هما ما عندهمش مناعة كيما انت. ربي يعطيك صحة تعب، غير استحفظ عليها، استحفظ عليها صاحبي. ما راكش حاب تخسر واحد عزيز عليك بزاف وتكون انت السبه. essaie le maximum t'éviter الخرجه والقعد برا. احمي روحك واحمي العائلة تاعك معاك and just stay at your home.